بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله يا قادر يا مقتدر يا مقدم، هو الله يا ظاهر يا باطن يا مؤخر، هو الله يا فاطر يا بارئ يا مصور، والله يا محصي يا مبدئ يا مدبر. رب أني مغلوب فانتصر، يا ظهر اللاجين. رب أني مغلوب فانتصر، يا ولي المؤمنين. رب أني مغلوب فانتصر، يا غياث المستغيثين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أمان الخائفين. رب أني مغلوب فانتصر، يا ظهر اللاجين. رب أني مغلوب فانتصر، يا ولي المؤمنين. رب أني مغلوب فانتصر، يا غياث المستغيثين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أمان الخائفين. رب أني مغلوب فانتصر، يا ظهر اللاجين. رب أني مغلوب فانتصر، يا ولي المؤمنين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أكرم الأكرمين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أسمع السامعين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أبصر الناظرين. رب أني مغلوب فانتصر، يا جار المستجيرين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أجود الأجوادين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أكرم الأكرمين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أسمع السامعين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أبصر الناظرين. رب أني مغلوب فانتصر، يا جار المستجيرين. رب أني مغلوب فانتصر، يا أجود الأجوادين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. هو الله يا قادر يا مقتدر يا مقدم، هو
الله يا ظاهر يا باطن يا مؤخر والله يا فاطر يا بارئ يا مصور والله يا محصي يا مبدئ يا مدبر رب أني مغلوب فانتصر يا ظهر اللاجين رب أني مغلوب فانتصر يا ولي المؤمنين رب أني مغلوب فانتصر يا غياث المستغيثين رب أني مغلوب فانتصر يا أمان الخائفين رب أني مغلوب فانتصر يا ظهر اللاجين رب أني مغلوب فانتصر يا ولي المؤمنين رب أني مغلوب فانتصر يا غياث المستغيثين رب أني مغلوب فانتصر يا أمان الخائفين رب أني مغلوب فانتصر يا ظهر اللاجين رب أني مغلوب فانتصر يا ولي المؤمنين رب أني مغلوب فانتصر يا أكرم الأكرمين رب أني مغلوب فانتصر يا أسمع السامعين رب أني مغلوب فانتصر يا أبصر الناظرين رب أني مغلوب فانتصر يا جار المستجيرين رب أني مغلوب فانتصر يا أجود الأجوادين رب أني مغلوب فانتصر يا أكرم الأكرمين رب أني مغلوب فانتصر يا أسمع السامعين رب أني مغلوب فانتصر يا أبصر الناظرين رب أني مغلوب فانتصر يا جار المستجيرين رب أني مغلوب فانتصر يا أجود الأجوادين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز